أكثر من 15 مليون لبناني منتشر حول العالم، وكل لبناني عنده قصة بتبلش من قرار الهجرة وما بتخلص على عتبة بلد جديد. ناس بتفكرهم هاجروا لأنك بطلت تشوفهم حدك، بس هن صاروا أقرب منك للمطرح اللي أنت فيه. وعلى قد ما تفرقوا هون، على قد ما جمعتهم ببلاد الغربة خيطان الحنين. خيطان قد ما جربت تقطشها تقوى، وقد ما حاولت تحطها وراك وتمشي لقدام بتشوفها ماشية قدامك وعم بتدلك على طريق الرجعة، ومع الوقت بتصير هي صورتك قد ما تغير مرايات. 15 مليون لبناني بتجمعهم فيروز بصوتها، القهوة بريحتها، الأم بلهفتها، والتراب بريحة أول شتوية. بيجمعهم شجر الليمون، بساتين الزيتون، قلعة بعلبك، شواطئ صور، جبال بحروفها، الأرز بشموخه، جرح الجنوب وليالي الشمال الغافية بحضن وادي، وعيونها شاخصة صوب الشمس اللي ما بتغيب. بتجمعهم بيروت بفوضى شوارعها، بريحة الفكر العابق، بذكريات مقاهيها القديمة. بيجمعهم الحنين لمنقوشة الصاج، لبير المي اللي فضي من الأسرار، لصوت الديك قبل طلوع الضو عم بيتسابق مع زقزقة العصافير باستديو صوت الله بلبنان. بيجمعهم قطف العنب والتين، موقدة الحطب وريحة الزعتر اللي ما بتفارقك ولو هربت على آخر الدنيا. 15 مليون لبناني نسجوا علم، عاشوا النشيد فصاروا الوطن. خيطان الحنين ناطرة خيط منكن، حيكوه وحكوه، سجلوا أو شاركوا. كل ذكرى، كل قصة أو تنهيدة منكن بتكمل نسيج لبنان الحقيقي اللي حبيناه عمسارح الرحابنة، بس اللي بعدنا عم نفتش عليه. للمشاركة، التواصل، إما لنعمل سوا حوار قصير ولكن غني، إما لإرسال فيديو ضمن أسئلة محددة لتحكوا قصتكن مع الحنين لبلد يمكن قدروا معنا وقدرنا معه إنه يسكننا أكتر ما نحن نسكنه.